السلام عليكم أصدقائي. اليوم لوحتنا هذه الحلقة. هذه الغابة الجميلة في صباح بارد. اللوحة على قياس A3، يعني 420 ملم طول و 290 ملم عرض. اللوحة مرسومة على ورق كانفاس، يعني هذا دفتر يجي. الأوراق ماله ليست أوراق وإنما كانفاس، نسيج ورق قطني معالج بمواد خاصة طبعا. هذا يفيدنا بأنه نحتفظ باللوحات على شكل دفتر، يعني نفس الكانفاس مال فريم اللوحة، ولكن أوراق منفصلة بدون إطار. نفس الأداء طبعا، تتحمل كثافات لونية عالية. الألوان المستخدمة أكريليك، نوعية مونت مارت، نوعية جيدة ومفيدة، وألوانها يعني ناصعة وبراقة. حقيقة الأكريليك يستخدم يعني باللوحات البسيطة، اللوحات للمتدربين. يتميز بالجفاف السريع، ولكن الكثافة اللونية يعني ما تشابه كثافة الألوان الزيتية. الألوان الزيتية أكثر احترافية، تنطيك تحكم أكثر باللوحة، يعني بالألوان وبالتفاصيل وبالجليزنج، يعني هاي طبقات الإنارة والشفافية. عموما هذه اللوحة يعني ما بها هذيك التفاصيل العالية. شلال تلاحظ من منتصف اللوحة العلوي، الثلث العلوي للوحة، بميلان ينطيك دراما وحركة باللوحة، ويتساقط على مجموعة من الصخور تبدأ يعني باهتة عن بعد، ولكن كلما اقتربت تلاحظ زيادة بشدة اللون والظل، فينطينا عمق باللوحة. المنطقة البعيدة، الأشجار الزرقاء، تنطي لمسة باردة للوحة، والأشجار القريبة للصنوبر تكون متراكبة فوق الطبقة الأخرى. إضافة إلى أنه جذوع الأشجار المتكسرة تلاحظ أنه تنطيك يعني توجيه لعين المتلقي أو المشاهد لمسار ماء الشلال، يعني لحظة مائلة بشكل جميل وطبيعي. مجموعات نباتية يعني مختلفة الألوان، أحمر، برتقالي، أصفر، أخضر باهت، أخضر مصفر. تلاحظ الشجيرات العليا الصفراء تنطيك يعني كونتراست عالي مع الأزرق اللي خلفها. هذا من الكومبوزيشن يعني باللوحة. كذلك الجدول مسار الماء، تتخلل بعض الصخور مثل هذه الصخرة اللي بالأسفل حتى تنطينا يعني مسار أكثر للماء، والموجات أنه كيف تسير بتيار حتى تمثل هذا التيار. إضافة إلى أنه عندك الدرجة الصخرية هذه القريبة، كيف أنه تعكس أو يعني تكسر مسار الماء بزاوية 90 درجة، تنطيك أكثر جمالية للوحة. اللوحة جميلة، ويعني تصلح أن تكون مشروع تدريب للمبتدئين. لا تمل، ولا يعني إذا بدأت بها ولاقيت صعوبة طبيعي بها، يعني تفاصيل كثيرة اللوحة، ولكنها مفيدة جدا بالتدريب على رسم المناظر الطبيعية. الأكريليك يفيدنا هنا مثل ما ذكرت سرعة الجفاف، يعني مجرد 10 دقائق تجف الطبقة اللي رسمتها، وتقدر تضيف طبقة أخرى، وتستطيع أن تنهي اللوحة يعني لوحة مثل هذه بهذه القياسات ممكن أن تنهيها بساعتين، ساعتين إلى 3 ساعات. ولكن أنا يعني الرسم قسمته، يعني مراحل الرسم قسمته إلى 3 جلسات تقريبا، لأن بصراحة مرتبطة بأعمال ووظيفة. الجلسة تتراوح من ساعة إلى ساعة وربع، وتقدر بنهاية المطاف تنتج لوحة جميلة وحلوة. راح نستخدم السرعة العالية طبعا يعني أثناء عمليات الرسم بالفيديو، لأن اللوحة يعني بالسرعة الاعتيادية تتطلب ساعتين من الفيديو، لكن أنا اختصرتها إلى 22 دقيقة و50 ثانية،
لإتاحة الفرصة للاستفادة من يعني محتوى اللوحة وعمليات الرسم. عندنا أيضا راح أستخدم تكنيك جديد اللي هو فرشاة الفراشة. هذا النوع من الفراشي يعني يكون مبسوط من الأعلى على شكل وردة، أو يسموها فرشاة الوردة. راح نبدي حاليا بالرسم. حاليا أنا بديت بمنطقة السماء البعيدة. هنا اللون بكثافة يعني كثافة واطئة، نسبة ماء عالية حتى أوزع اللون. طبعا كنت حجزت المساحات اللونية بقلم رصاص، ولكن انت يعني ما أعزائي المشاهدين ما تشاهدوها لأن الكاميرا ما تتحسسها. هالمنطقة ما تحتاج تفاصيل دقيقة، ولكن تحتاج التدرج اللوني. التدرج اللوني بمركز اللوحة يكون عميق، وكل ما صعدت إلى الأعلى تخف درجة اللون. هذه ليست سماء. السماء بالعكس، التدرج اللوني من الأعلى يكون داكن، وكل ما نزلت يكون إلى خط الأفق، يعني تخف الألوان. هنا هذه غابة يعني معكوسة الحالة. السماء هي بيضاء، ولكن التكوينات النباتية البعيدة اللي ما تظهر تفاصيلها تكون باللون الأزرق. استخدم منديل مطبخ، هذا يعني تاول، حتى تجفف الفرشاة بعد أن تغسلها. الآن بديت بالأكتاف الشلال بني، طبعا تستنتجوا من الأحمر والأخضر زائدا قليل من الأزرق والأصفر. ما موجود عندي بالسيت مال الألوان، فأقدر استنتجه يعني أمزجه. هذه أكتاف الجبل الشلال. تكوينات صخرية تقدر تضيف أيضا. لاحظ هذه المناطق، مناطق الظل الصخور أبدي بها، بعدين أبدي أضع درجات يعني سقوط الضوء. الآن أخضر باهت حتى أغطي هذه المنطقة. طبعا حاول تغطي جميع المناطق البيضاء باللون. اللون الأبيض يشتت يعني عينك أثناء الرسم. هاي طبقة باك جراوند راح تضاف فوقها، يعني فوقها طبقات للمعايرة. أنا أخليها ما اللون النهائي. لاحظ خطوط الفرشاة كيف تكون مائلة باتجاه الشلال، يعني كأنما هو مجرى الماء كان حفر المجرى داخل هذه المنطقة الصخرية، فبالتالي تكون أوطأ نقطة هي نقطة الشلال. الآن بديت أستخدم الفرشاة الفراشة أو الوردة. لاحظ ضربات بسيطة تكون لك أشجار بعيدة بشكل جميل. هاي التقنية تقدر تتمرن عليها، موجود يعني كليبات على اليوتيوب مختصة بهاي التقنية، سريعة ومفيدة، خصوصا إذا كانت التكوينات الخضرية بعيدة عنك، يعني ما تتطلب تفاصيل. لاحظ الأوتاد، أوتاد الأشجار، ضربات بسيطة، وثم التكوينات الورقية يعني حركة قوسية كأنما أرجوحة للفرشاة تتحرك. التكوينات هذه الخضرية يجب أن تتفاوت بالدرجة، يعني الأشجار البعيدة تكون أقل يعني تفصيل من الأشجار القريبة. طبعا معظم هذه الأشجار راح تتغطى بالأشجار القريبة، ولكن اللي راح تبرز عندك اللي بمنتصف الغابة. الآن أمزج ألوان لأستكمل حجز الكتل الصخرية المحيطة بالشلال. طبعا فرشاة دقيقة، يعني حجم 2 أو 3. هذه بالخطوط الحادة. الأكريليك يعني يفتقر إلى الاستمرارية باللون، يعني من تضع لون أكريليك على الفرشاة ينفذ بسرعة على الكانفاس، على عكس الزيتي ينطيك استمرارية أكثر أثناء الرسم. يعني أنا تجربتي هذه حسيتها، ما أعرف أن بقية الرسامين يلاحظون هذه الحالة لا ما أعرف. الآن خطوط الشقوق، التكوينات الصخرية لكتفي
خلفية جبل. هاي الخطوط مهمة، لأن أنت هنا عندك طبقات صخرية وليست صخور، طبقات متراكبة طبعا تتواجد يعني كل التكوينات الشلالات. الآن هذه المناطق القريبة لاحظ الصخور بدأت أنطي يعني درجة لونية أعمق، لأن المنطقة قريبة. حاول أثناء الرسم أنه تحافظ على الفلو، يعني على حركة الفرشة. لاحظ تتحرك بفلو أو بمسار أو بجريان موحد، يعني معظم ضربات الفرشاة هي تتجه إلى مركز اللوحة، إلى مسار الماء من الجهتين. هذا ينطينا يعني طبيعة صخرية مناسبة لموضوع اللوحة. الآن هذه الأشجار البرتقالية بديت أنطيها يعني كونتراست عالي مع الأزرق اللي وراءها، تبرز وتنطي حيوية أكثر للوحة. وهذه التشكيلات النباتية القريبة أيضا بفرشاة الوردة أو الفراشة، ما أعرف اسمها الحقيقي، يعني تسمى هي الفلاي، يعني فلاي بروش، يعني الفراشة. هذه من الضروري أن تكون عندك هذه الفرشاة بعدة قياسات، طبعا تباع يعني السيت يحتوي على 6 فرش بقياسات مختلفة، حيل مفيدة وتختصر عليك وقت كبير. الآن هذه الشجيرة الحمراء تتناسب مع يعني الشجيرة المجاورة لها، طبعا راح تكون برتقالية بعدها الشجيرة. هاي الطبقات الأولى، طبقات التأسيس. ولمسات من الأحمر الداكن والبنفسجي أيضا حتى ينطي يعني تنوع أكثر بالتشكيل الخضري. الآن لاحظ كيف يتم موازنة يعني الألوان، من وضعت الأحمر وضعت أحمر بالأعلى، وراح يكون هناك شجيرة مقابلة لها بالجهة الزاوية السفلى اليسرى حتى تتوازن اللوحة. وهذه الصخور القريبة منطقة الظل، ويعني نفس التكنيك، تضع المناطق الداكنة ثم تضع فوقها طبقة الضوء، على عكس المائي. طبعا بالمائية تضع المناطق المضيئة وثم مناطق الظل. بالزيتي والأكريليك لا، تضع المناطق الظل وثم المناطق المضيئة. الآن هذه المنطقة منطقة ركود الماء، يعني هاي المنطقة الخضراء والمنطقة المقابلة مناطق ركود الماء، فيكون انكسار الضوء بهذه المنطقة يعني قليل، يعني يجب أن تكون داكنة نوعا ما. يمر فوقها يعني موجات الماء، ضربات اللون الأبيض، فتبرز يعني مسار الماء راح يبرز، راح تلاحظوها لاحقا. الباليت هذا باليت مال الألوان مائية دا استخدمه، يعني ولو هو صغير. أنصح أنه تقتني باليت أكبر. هناك باليت خاص مال الأكريليك يكون على شكل أحواض مربعة صغيرة تحتوي كميات أكبر يعني ولكن الفنان يعني بأي وسيلة تقدر أن تتنفذ شيء جميل. لا يعني تنطي أعذار لنفسك أنه هذه الأداة ما متوفرة لدي، وأنه أحتاج فلان كذا وفلان نوعية. لا، تقدر قطعة فحم وورقة أن ترسم عمل فني جميل جدا. الآن بديت مسارات الماء ستريم، يعني الجدول. أكو أنا ما أريد أن أستخدم كلمات إنجليزية، ولكن في بعض الأمور يعني الكلمة تكون أقرب لك باللغة الإنجليزية. إحنا الحمد لله عرب وثقافتنا عربية، لا بأس أنه نستفيد من بعض المفردات بلغات أخرى. لاحظ اللون البرتقالي هنا مناطق ركود المياه، كيف البرتقالي مع الأخضر يكون يعني التضارب، بين قوسين كونتراست حتى لا يزعلون أصدقائنا، يعني تضارب التناقض باللون، هذه كله يرتبط بالدائرة اللونية. هاي العلاقات.
نستمر بوضع طبقات أخرى للتشكيلات الصخرية والنباتية بهذه المنطقة. لاحظ هنا بدأت منطقة الضوء، سقوط الضوء على حواف الصخور. كيف تقدر تضيف التشكيلات النباتية بهذه الفرشاة الفراشة. حاول دائما ترطب الألوان بالماء، لأن الأكريليك ينشف بسرعة أو يجف بسرعة. الآن أوتاد الأشجار، وثم من بعدها التشكيلات النباتية. هاي أشجار صنوبر طبعا. اللوحة انحرفت، عذرا، يعني أنا من أركز على الرسم وليس التصوير، يعني اعتباطا قمت بحرف اللوحة. الآن نبدي نضع التشكيلات النباتية الورقية للصنوبر. ضربات عشوائية، ما عشوائية هي، ولكن ضربات سريعة. لا تقلق أنه شكلها ما نظامي، لأن هذه ضربات يعني طبقة أساسية للأشجار. راح تكون فوقها طبقات تعديل أخرى تظهرها بالشكل. يعني نقدر نضيف حتى اللون الأزرق بين هذه المناطق، يسموها النيجاتيف سبيس. ما يعني والله ما أعرف شو الترجمة مالها الفراغ السلبي انه انت من تضع يعني الشجرة باللون الاخضر تعالج ايضا الفراغات بيناتها باللون الازرق حتى يعطيك اكثر. لاحظ هسه بديت اضع ضربات باللون الازرق، هذا النيجاتيف سبيس يسموه، حتى يعني ابين الضوء انه دي يتخلل هذه الاشجار من بعيد. الان هاي المجموعة الخضرية القريبة بلون داكن ايضا. مثل ما ذكرت، حاول تغطي كل المناطق البيضاء، لا تترك منطقة بيضاء. انت راح تستخدم اللون الابيض بالشلال، ولكن باستخدام مقصود. الان لاحظ ظهرت اللوحة بشكلها، بدينا نقترب من يعني المرحلة النهائية. اللون الازرق لون طاغي على اللوحة، يعني هي منطقة يعني اللوحة بجو بارد، فتلاحظ انه اللون الازرق طاغي حتى على الصخور حتى على الأخضر، يعني تشكيلات الأشجار البعيدة والقريبة، ينطي لمسة باردة للوحة. يعني فرشاة رقم 1 هذه فرشاة التفاصيل الدقيقة، دائما يعني لا أستغني عنها. تنطينا انسيابية عالية باللون. الآن الأوتاد المتكسرة وتفصيلات الصخور. لاحظ الوتد هذا القريب كيف أنطي منطقة ظل داكنة وضوء عالي، فينطيك بروز أكثر للوتد. نستمر بتحديد الصخور البعيدة، ولكن انتبه انه تكون درجتها يعني الكثافة اللونية بها أقل من الصخور القريبة، حتى يكون عندك عمق باللوحة. هذه الأمور أثناء الرسم يعني أنا من الناس أغفل عنها، إذا ما أذكر نفسي بها كل لحظة تنسى، يعني اللوحة تاخذك، تنسى الأساسيات اللي ترسم وفقها إلا أن تذكر نفسك. فلهذا تضطر أنه تصلح بعض الأخطاء اللي قد تحدث. ممكن أنه تلاحظ هذه الأخطاء عن طريق ترك اللوحة لفترة، يعني اتركها ساعة ساعتين، خلي عينك تشاهد غير مناظر، أو اقضي لك بعض الأعمال وارجع لها، راح تتفاجأ أنه تشاهد أخطاء ما كنت تشاهدها أثناء الرسم. أو اقلب اللوحة يعني رأسا على عقب وشاهدها، راح تلاحظ الأخطاء اللي قد تحصل. أو تشاهدها بمرآة، يعني تضع اللوحة أمام مرآة وتنظر إلى المرآة، تلاحظ الصورة معكوسة، يعني راح تشاهد كثير يعني أمور
تستوجب التصليح ما تقدر تدركها أثناء مشاهدتك اللوحة بشكل طبيعي، خصوصا إذا كنت ترسم لفترة طويلة. عينك تتعود على يعني الأخطاء اللي موجودة باللوحة فما تتحسسها. هذه ملاحظات مهمة بتقييم اللوحة وبمعالجة الأخطاء التي قد تحصل. نستمر بوضع تشكيلات نباتية بألوان طبعا، يعني يسموها الأنالوج، الألوان المتجاورة بالدائرة اللونية. منطقة قريبة من الوتد تكون يعني الضوء ما يصلها، فتلاحظ تكون يعني تلاحظ داكنة، تكون الضوء يكون بالمناطق العليا من التشكيلات النباتية. الآن بديت أضع الشجيرة حمراء. لاحظ هاي الشجيرة الحمراء توازن الشجيرة الموجودة بالجهة اليمنى العليا من اللوحة. هذا يعني بالكومبوزيشن أو بالتركيب للوحة يكون مفيد. هذا تركيب لوني. طبعا هناك تركيبات يعني خطية أو شكلية، يعني الشكل يكون به كومبوزيشن. مثلا هذه اللوحة إذا تلاحظها لوحة عمودية، يعني هذه اللوحة إذا رسمتها بشكل أفقي أو لاندسكيب ما راح تكون بهذه الجمالية، لأن هو موضوع اللوحة موضوعها عمودي. لاحظ تدفق الشلال، يعني دا يصير بسنتر اللوحة أو مركز اللوحة من الأعلى إلى الأسفل وبشكل عمودي، فيصير عندك انسجام للوحة يعني. وهناك أيضا لوحات ما ممكن ترسمها بشكل بورتريت اللي هو هذا الشكل العمودي، لأن هو موضوع اللوحة موضوع أفقي. هاي أيضا من الكومبوزيشن يجب أن تنتبه لها. الآن هذه مسارات الماء الجانبية تنطق عشوائية أكثر بتدفق الماء، وضربات الموجات اللونية اللي تحدثت عنها سابقا من تكون فوق منطقة داكنة تكون أكثر جمالا وأكثر وضوحا. الآن شارفنا على الانتهاء من اللوحة. لاحظ اللوحة بشكلها النهائي. أتمنى أنه استفدتم من هذا الفيديو. نلتقي لاحقا بلوحات أخرى. مع السلامة.